السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونومست في الفيديو الجديد. الفيديو إن شاء الله اللي غادي نحاول أنني نشرح لكم فيه كيفاش ممكن أنكم تكتبوا واحد لا ديسيرتاسيون ايكونوميك في الايكونومي. توصلت بعدة طلبات من دي زيتيديون اللي طلبوا مني انني نعلمهم ونوريهم كيفاش يقدروا يكتبوا واحد ديسيرتاسيون تكون ان بون ديسيرتاسيون في لي سوجي اللي كتعطاوهم في ليكونومي، في الموديل ديال ليكونومي، سيرتو الناس ديال الاس 3 والناس ديال الاس 5. اول حاجه بالنسبه للديسيرتاسيون ايكونوميك، اول حاجه خصك تعرف هما هادوك لي زيتاب اللي خصك دير باش تكتب ديسيرتاسيون ايكونوميك. دابا نشوفوا في الاول ستركتور ديال ديسيرتاسيون ايكونوميك، شنو هو ديك البنيه ديال ديسيرتاسيون ايكونوميك. دونك هنايا ديسيرتاسيون ايكونوميك كيكونوا فيها 3 بارتي، تكون فيها 3 بارتي. قلنا كيكون فيها 3 بارتي اللي هما الانتروديكسيون، المقدمه، الديفلوبمون، العرض، والكونكلوزيون، الخاتمه. في الانتروديكسيون هي اهم حاجه في الكور بالنسبه للديسيرتاسيون ايكونوميك. دونك ملي كتعطاكم ديسيرتاسيون ايكونوميك الاستاذ بيان سور راه كيعطيكم دي سيجي، ولا يقدر يعطيكم ان سول سيجي، ولا يقدر يعطيكم 2 ولا 3 سيجي. نتوما غتحاولوا انكم تقراو لي سيجي، تعطيكم باغ اكزومبل 3 سيجي، غتختاروا داك السوجي اللي نتوما فهمتوه وانتوما عندكم دي زانفورماسيون، عندكم معلومات عليه، باش تمشوش واحد السيجي نتوما اللي ما عارفينوش، سيروا داك السيجي اللي غادي يعطيكم الاستاذ نتوما فاهمينه. دونك اول حاجه خاصني ندير في ديسيرتاسيون ايكونوميك قبل ما نبداها هو انني خاصني نقرا السيجي لي 3 سيجي ولا لي 2 سيجي اللي عطاني، ونقراهم مزيان ونفهمهم باش نختار شنو هو السوجي اللي ممكن اني نكتب فيه مزيان. اون فوا كنختار السوجي كنجي كندير واحد لو بلان قبل ما ندير لانتروداكسيون ديفلوبمون و كونكلوزيون، ندير واحد لو بلان اللي ممكن ان نخدم به. بلان اللي نخدم به لو بلان هما كيفاش ممكن اني نخدم هاد ديسيرتاسيون ايكونوميك. دونك من بعد ما كنحدد لو بلان كنجي تنبدا نكتب ديسيرتاسيون ايكونوميك. وديسيرتاسيون ايكونوميك قلنا كتكتب في 3 زيتاب: l'introduction, développement et la conclusion. بداو بالانتروديكسيون، المقدمه. الانتروديكسيون راه اهم حاجه في ديسيرتاسيون ايكونوميك، حيت الاستاذ ملي كيصحح لك الورقه اول حاجه كيقراها هي الانتروديكسيون. من الانتروديكسيون كيبان ليه كيفاش ممكن غادي يكون هذاك السيجي ديالك. دونك بور الانتروديكسيون، شنو هي الانتروديكسيون؟ هي بريزونطاسيون ديال السوجي، هي واحد التقديم ديال السوجي، مقدمه للسوجي. في الانتروديكسيون كنديروا تقديم السوجي، يعني على حسب السوجي اللي عطاني انا، سا ديبون على حسب السوجي، حيت المقدمات كيختلفوا على حسب السوجي وعلى حسب ديك الماتيير اللي كنكتبوا فيها. دونك قلنا بالنسبه للانتروديكسيون كنديروا بريزونطاسيون دو سوجي، يعني اوسي كندير فيها بروبليماتيك، الاشكاليه اللي كيعالج هاد السوجي، اي لو بلان. لو بلان هذاك لو بلان اللي غنخدم به في السيجي ديالي، هذاك لو بلان اللي غنخدم فيه في السيجي ديالي. دونك لانتروديكسيون اش كنديروا فيها؟ اول حاجه نقدروا نديروا فيها ديفينيسيون دي تيرم. ديفينيسيون دي تيرم باغ اكزومبل عطاك واحد السيجي تيتكلم على لا موني. لا موني، دونك لا موني نقدر انني في المقدمه نعرف ليه شنو هو لا موني. نقول ليه لا موني اي لونسومبل دي مويان دو بايمون كي بوسيد لي اجون ايكونومي بور افيكتي لو ترانزاكسيون. ياك نحاول ما نحاولش نكثر، المهم واحد ديفينيسيون فيه 2 ولا 3 لين صافي. نقدر ندير لانتيغي دو سيجي، يعني شنو الفائده ديال هذا السيجي هذا، ولا لوبجيكتيف دو سيجي. قلت لكم سا ديبو على حسب الموديل اللي كنقراو فيه. باغ اكزومبل لي موديل اللي تيكونوا مثلا بحال اللي فيهم ليستوار ايكونوميك، فيهم لي بونسي ايكونوميك، مي كون باغ اكزومبل عندي اون تيز اي اونتي تيز، فكره مع او فكره مضاده، مثلا الاطروحه
والأطروحة المضادة تيكون عندي دو سيجي أوبوزي. هنايا المقدمة ديالي نحاول أني ندخل واحد المدخل لهاد الأطروحة ديالي، يعني كيفاش ممكن أني نكتب، يعني نحاول أنني نربط السيجي ديالي بالمادة اللي كنقرا. باغ اكزومبل الأستاذ قال لي يكتب لي على لا فالور شي لي زيكول ايكونوميست. لا فالور شنو قالوا هاد لي زيكونوميست على لا فالور؟ هادو الناس ديال اللي كيقراو ليستوار دو لا بونسي ايكونوميك راه عارفينها. دونك هنايا نقدر في المقدمه ديالي ما نجيش نعرف لي لا فالور. الا جينا عرفنا لا فالور راه مهم انني ندخل الاستاذ في السيجي ديالي، نعرفوا شنو عندي في السيجي ديالي. يعني نقدر نقول لي ان مثلا لو سوجي دو لا فالور d'une marchandise est traité par plusieurs courants économiques. Un courant qui pense que la valeur des marchandises est déterminée par la quantité de travail, et un autre courant qui pense que la valeur d'une marchandise est déterminée par l'utilité. Donc هنايا درت لي واحد لا بريزونطاسيون ديال السي جي ديالي، عرفتو قلت لي بان السي جي ديالي هو ديال لا فالور ديال مارشانديز، وهاد لا فالور ديال مارشانديز كاين واحد ديبا ولا كان واحد السيجي ديال بليزيور كورون ايكونوميك، كان واحد الموضوع ديال المناقشات بين مجموعه من المدارس ولا التيارات الاقتصاديه. وقلت لي بان واحد التيار اللي تيقول بان لا فالور ديال واحد لا مارشانديز كتحدد بالعمل بلو ترافاي، وواحد التيار اللي كيقول بان لا فالور دي مارشانديز اللي كتحدد بلوتيليتي. دونك هنايا وريتو كيفاش ممكن انني نكتب. دونك هذه الطريقه. ايضا في الانتروديكسيون تنديرو البروبليماتيك، الاشكاليه اللي تنعالجها. البروبليماتيك ممكن انها تكون كيستيون وتقدر تكون غير جمله بحال هكا. مثلا قال لي اكتب على لاموني، عرفت لي شنو هي لاموني. من بعد في المقدمه نيت كنجي كندير لي بروبليماتيك، كنقول لي باغ اكزومبل notre problématique pour ce sujet sera par exemple sur les fonctions de la monnaie, par exemple les formes de la monnaie, la création monétaire. المهم كنحاول انني نذكر ليه شنو هي هاد البروبليماتيك هنا. باغ اكزومبل السيجي ديال لا فالور اللي شفنا، ممكن نقول لي انني ذكرت ليه بريزونطاسيون ديال السيجي، نقول ليه مثلا notre problématique pour ce sujet sera sur comment la valeur des marchandises est déterminée chez les courants économiques. Par exemple نقول لي كلاسيك اي لي نيو كلاسيك، يعني وريتو شنو البروبليماتيك اللي غادي نجاوب عليها. ابخي ما كنحدد البروبليماتيك كنجي لو بلان. هادشي راه في المقدمه مازال لو بلان هو اللي غنخدم به. لو بلان اللي غندير مثلا غندير دو بارتي باراغراف ولا 3 باراغراف ولا ان سول باراغراف. المهم هنا كنوري، ولكن من الاحسن ديما انني ندير 2 ولا 3 باراغراف، ما نديرش اون باراغراف. دونك باغ اكزومبل ملي كنجي نذكر ليه البروبليماتيك نقول ليه pour répondre à cette problématique notre sujet sera subdivisé par exemple en 2 parties. Première partie علاش غتكلم، دوزيام بارتي علاش غتكلم. باغ اكزومبل حنا في لو سيجي دو لا موني غنقول ليه première partie sera sur les formes de la monnaie et la deuxième partie sera sur les fonctions de la monnaie. Par exemple مثلا هذاك السيجي ديال لا فالور نقول ليه باغ اكزومبل la première pour répondre à cette problématique la première partie sera sur la valeur du classique et la deuxième sur la valeur du néoclassique. يعني قلت لي الاولى نتكلم فيها على لا فالور عند الكلاسيك، والثانيه نتكلم فيها لي فالور شي لي نيوكلاسيك. دابا نشوفوا ديفلوبمون اللي هو العرض. ديفلوبمون اهم حاجه تكلموا فيه، ديروا لا ريبونس دو لا بروبليماتيك، تجاوب على البروبليماتيك اللي درتوها، تجاوبوا عليها. يعني كيفاش كتجاوبوا عليها؟ يعني الاكسبليكاسيون دي تيز، كتشرحوا الاطروحه ولا الاطروحه المضاده اونتي تيز في 2 ولا 3
باراغراف على حسب البلان ديالكم. الا ذكرتوا في البلان ديالكم عاد تقسموا على دو بارتي، خاصكم ديروا دو بارتي. الا قلتوه في 3 بارتي ديروا 3 بارتي. يعني مثلا في السيجي ديال لا فالور، بروميير بارتي هتكلموا على لا فالور شي لي كلاسيك، اي لا دوزيام بارتي هتكلموا على لا فالور شي لي نيو كلاسيك. مثلا السيجي ديال لا موني هتكلموا في بروميير بارتي على لي فورم دو لا موني، monnaie marchandise, monnaie scripturale, monnaie divisionnaire, monnaie électronique. شي توسعوا فيه، تشرحوا لي كل واحده فيهم شنو هما لي زيكزومبل ديالهم اكسيتيرا. اذا وحاولوا انكم تشرحوا داك الشيء مزيان، وكون سوجي بيان اورغانيزي، واستعملوا داك الادوات ديال الربط، ماشي غنبقى نكتب فكره وندير نقطه ولا فاصله ولا بقى ندير التكرار. حاولوا تستعملوا ديال ادوات الربط بين فكره وفكره اخرى. اوسي من كنسالي من الديفلوبمون كنمشي للكونكليزيون. كونكليزيون ما احسن كونكليزيون تكون مختصره شويه. كونكليزيون كندير فيها ريزومي او سانتيز دو سيجي، كيستيون اوفيرت. ممكن ندير ريزومي دو سيجي، يعني ندير لي واحد ريزومي ديال السيجي ديالي. باغ اكزومبل في السيجي ديال لا فالور ممكن نقول لي باغ اكزومبل dans ce sujet nous étions dans un débat entre deux courants opposés. يعني نقول لي بان في هذا السوجي ديالنا كنا في واحد الديبا، واحد المناقشه بين دو بونسي اوبوزي، بين جوج ديال الافكار متناقضه ولا مضاده اوبوزي. لي كلاسيك qui pensent que la valeur d'une marchandise est déterminée par la quantité de travail, et les néoclassiques qui pensent que la valeur des marchandises est déterminée par l'utilité. Mais la question qui se pose, quel courant est-il raison? هنا درت لي واحد السانتيز ولا ريزومي ديال السيجي. قلت لي انا السيجي ديالنا كنا فيه واحد السيجي، واحد واحد دي بونسي اوبوزي، واحد الديبا، واحد المناقشه بين جوج ديال الافكار متناقضه. لي كلاسيك اللي قالوا ان لا فالور كتحدد بلا مارشون، لا فالور كتحدد بالترافاي، ولي كلاسيك اللي قالوا بان لا فالور كتحدد باليوتيليتي. مي وجيت طرحت واحد الكيستيون اوفيرت، قلت مي لا كيستيون كو سو بوز، داك السؤال اللي كيطرح كيل كورو ايتيل ريزو، شكون واحد فيهم اللي هو عنده الصح، واش لي نيو كلاسيك ولا لي كلاسيك؟ الله اعلم. حنايا كايتيديو ما يمكنش نجاوب على الجواب هذا، ما يمكنش انني نحكم نقول هذا هما عندهم الصح ولا هذا هو الصح، حيت ما عنديش لا كاليتي، ما عنديش لي كومبيتونس، ما عنديش الكفاءه باش نقدر نحكم على ان ادم سميث داكشي اللي قال خطا، ولا دافيد ريكاردو داكشي خطا ولا خطا. ما عنديش الحق، حيت باش نحكم عليه ضروري خاصني ندير واحد لاغيمون، واحد البروف، يعني نقول علاش هو خطا، وداك الشيء ما يمكنش نوصلوا ليه حنايا. دونك كندير كيستيون اوفيرت وكنخليه. دونك هكا كنديروا ستركتور ديال ديسيرتاسيون. دابا نشوفوا دو زيكزامبل ديال ديسيرتاسيون. عندي الاكزامبل ديال اس 5 واكزامبل ديال اس 3، باش يبقاو لي الناس ديال اس 5 على خاطرهم والناس ديال اس 3 على خاطرهم، باش ما يقولوا انني رجحت واحد الطرف على واحد الطرف. دونك نبداو بالاكزامبل الاول ديال اس 5 هو الماتير ديال اش بي او، ليستوار دو لا بونسي ايكونوميك. سيجي دو رول دو ليتا دون ليكونومي. سيجي هو الدور ديال ليتا في ليكونومي، يعني واش ليتا خاصها انترفوني دون ليكونومي ولا لا، واش خاصها تدخل في ليكونومي ولا لا. دونك هاد السيجي هذا يعني ملي نكتبو خاصني نكون عارف مجموعه الافكار، خاصني نكون عارف شكون مع تدخل الدوله وشكون ضد تدخل الدوله. يعني لانتروديكسيون بريزونطاسيون دو سيجي. هنايا لانتروديكسيون كيبقى الحل ديالك، كل واحد وشغله هنا يكتب داكشي اللي بغا. تقدروا ديروا لانترو دي سيجي، تقدروا ديفينيسيون ديال تيرم، بريزونطو دي سيجي، ولكن انا ديما في الماتير ديال الاش بي او ولا لي ماتير اللي كيكون فيهم تيز اونتي تيز وافكار اقتصاديه، ديما نحاول انني نربط، ندير المقدمه ديالي، ندير واحد نربطها بالماتير اللي كنقرا. l'histoire de la pensée économique فيها دي بونسي، فيها دي كون ايكونومي، فيها دي كول ايكونوميك. دونك بريزونطاسيون دي سيجي خاصها تكون بحال هكا. نقولوا باغ اكزومبل لو سوجي de la légitimité de l'intervention de l'État dans l'économie était traité par plusieurs courants économiques.
قلت le sujet de la légitimité يعني السؤال ولا الموضوع ديال مشروعية تدخل الدولة في الاقتصاد. Le sujet de la légitimité de l'intervention de l'État dans l'économie est traité par plusieurs courants économiques. Par plusieurs يعني عدة تيارات اقتصادية ومدارس اقتصادية يتكلموا على هذا السوجي ديال لو رول دو ليتا. دونك هكا دونك ها هو قلت le sujet de la légitimité de l'intervention de l'État dans l'économie est traité par plusieurs courants économiques. ونذكر ليه شكون هاد لي كورون ايكونوميك اللي انا غادي نهضر عليهم في لي سيجي. نقول ليه une partie de ces courants pense que l'État ne doit pas intervenir dans l'économie. يعني واحد لا بارتي من هاد لي بونس هاد لي كورون ايكونوميك باتيات اقتصاديه هو اساسا لي بونسي دونك بونس que l'État ne doit pas intervenir dans l'économie. l'État خصو ما يدخلش في الدوله. Et une deuxième partie pense que l'État doit intervenir dans l'économie. والطرف الاخر كيقول بان الإيطا خصها تدخل في الاقتصاد. دونك هذه بريزونطاسيون دي سيجي. ابري في المقدمه نيت غنتكلم بروبليماتيك. دونك notre problématique pour ce sujet sera sur la légitimité de l'intervention de l'État dans l'économie. يعني الاشكاليه ديالنا بالنسبه لهذا السوجي هذا غتكون على مشروعيه تدخل الدوله في الاقتصاد. واش تدخل الدوله مشروع ولا غير مشروع؟ لا ليجيتيميتي واش ليجيتيم ولا نون ليجيتيم. دونك هذه بروبليماتيك سامبل. ممكن نتوما ديروا دي كيسيون كل واحد حر في داكشي اللي بغا يكتب. دونك ابري كندير لو بلان pour répondre à cette problématique. Notre CG sera subdivisé en deux parties. Si je dirais en deux parties. La première partie sera sur la non-intervention de l'État dit libéraux, les classiques, يعني عدم تدخل الدولة ديال les libéraux. Et la deuxième sur l'intervention de l'État des keynésiens. الثانية غادي تكون على l'intervention de l'État ديال الكينيزيان. نتوما كتبوا الطريقة اللي عجبكم. Après كنمشي للديفلوبمون. Pour le développement, on dit la réponse à la problématique en deux parties. لأن قلت في البلان deux parties. خصني نحترم هادشي. في البروبليماتيك كنكتب deux parties. زعما في الديفلوبمون كنكتب deux parties. ديفلوبمون هو الإجابة على سميتو. دونك غنجي نبدا ندير deux parties. بارتي الأولى بارتي غادي نكتبو في دي باراغراف. دونك بروميير بارتي غنهضر عليها نهضر فيها على لي بونسي دي كلاسيك ولا لي ليبيرو بصفة عامة اللي هي ديال لا نون انترفونسيون دو ليتا. نتكلم على لا تيوري دو لا ان مان انفيزيبل ديال ادم سميث. لان مان انفيزيبل ديال ادم سميث هي اللي كي افيرمي فيها ادم سميث بان ليطا خصها ما تدخلش في ليكونومي. علاش؟ لان كاين واحد مان انفيزيبل هي اللي كتسير الاقتصاد وكتخليه في صحه جيده بلا تدخل الدوله. هاد لا مان انفيزيبل هي واحد الميكانيزم par laquelle les intérêts individuels conduit naturellement vers la direction de réaliser les intérêts généraux de la société dans son intervention dans l'État. الشيء راه ديجا هضرنا عليه. ثم تكلموا على لا تيوري ديال المبيزيل وتشرحوها مزيان. وابخي تهضروا على لا لوا دو سي. لوا دي بوشي دو جون باتيسي. شاك اوفر كري سا بروبر دوموند بهاد لا تيوري ديالو اللي هي ممكن نربطوها بالليطا. لان تيقول لك بان لو مارشي اي توجور اون ايكيليبر. ديما المارشي في صحه ديما ايكيليبري وليكونومي ديما ايكيليبر. علاش؟ لان كاين واحد لان لوفر كريي سا بروبر دوموند يعني بلا تدخل الدوله. يعني الا ما دخلتش الدوله راه كاين واحد الميكانيزم اللي كيخليها لو مارشي وليكونومي بصفه عامه اون ايكيليبر. وهضروا على لي تيوري كامل اللي عرفتو عندهم علاقه بلا نو انترفونسيون دو ليتا. في الدوزيام بارتي غنتكلم على لي بونسي دو كينيز دو لانترفونسيون دو ليتا. شفنا كينيز بانه عنده مع تدخل الدوله. قال لك بان الدوله خصها تدخل. ونهضروا على لا بوليتيك دو رولونس ديال كينيز لا بوليتيك كونجونكتيريل. نقولوا بان كانت واحد لا كريز ايكونوميك ديال 1929 واحد لا كريز دو سير برودكسيون. دونك هنايا في هذا الوقت هذا كان عندنا واحد لو طو دو شوماج مرتفع بزاف وكانت عندنا ديزيكيليبر ايكونوميك.
دونك هنايا جاء كينيز دخل وقال لنا بان ليتا هي الوحيده اللي ممكن ان ترجع الاقتصاد او نيكيليبر par la politique de relance ou la politique conjoncturelle. يعني ان ليتا doit intervenir dans l'économie pour encourager l'activité économique باش تشجع النشاط الاقتصادي pour relancer la demande effective. Donc l'État كتدخل بلي politique conjoncturelle اللي هما les trois politiques, la politique budgétaire, la politique monétaire et la politique fiscale. نتوما تهضروا على chaque politique بحدها وتفسروها مزيان وتهضروا هكا. دابا في لا كونكليزيون تحاولوا انكم ديروا واحد سانتيز دو سي جي ولا ريزومي ديال السي جي وديروا كيستيون اوفيرت. يعني بحال شنا سميتو تقدروا تقولوا dans ce CG nous étions dans un débat entre deux courants opposés. Il y a un débat de deux courants opposés. La première courant, les libéraux, pensent que l'intervention de l'État n'est pas légitime, n'est pas légitime. Et la deuxième courant, les keynésiens, qui pensent que l'intervention de l'État est légitime car l'État joue un rôle très important pour relancer l'activité économique. Après, des questions envers. Mais la question que se pose, quel courant est-il raison? واش من كورون هو عنده الصح؟ واش اللي كينيزيا ولا نيكولاس؟ هذاك الشيء ما عندناش الحق باش نجاوبوا عليه. دونك هذا سوجي ديال لو رول دو ليتا. واي سوجي تحط لكم تحاولوا ديما تكتبوا بهذه الطريقه هذه، والافكار راه كيتبدلوا، سوا لا فالور سوا لا موني. مثلا عطاكم لا فالور درت لكم عليها في الاول، باغ اكزومبل عطاكم لا موني، تتكلموا على لا موني ديال الشيء اللي كلاسيك اللي كيقولوا ان لا موني اون اوتر، لا موني اون اوتر موني ما عندهاش واحد التأثير على الاقتصاد. La monnaie n'a pas une influence sur l'économie réelle. Et في deuxième partie, l'antithèse, تتكلموا على la monnaie active chez les Keynésiens, هذوك les motifs de la monnaie chez Keynes, la politique monétaire chez Keynes، كلشي هادشي يتكلموا عليه. دابا نشوفوا السيجي ديال الاستخواء اللي هو ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير ديال الاستخواء اللي هو لا كرياسيون مونيتير. مثلا قال لكم كتبوا على لا كرياسيون مونيتير، سيجي ديال لا كرياسيون مونيتير. دونك في لانتروداكسيون عندي البريزونطاسيون دو سيجي، يعني عندي الديفينيسيون دو لا كرياسيون مونيتير، شرح لي شنو هو لا كرياسيون مونيتير، شنو هو لو ميكانيزم ديال لا كرياسيون مونيتير، نشرحوا ليه نفسروا ندير ليه يعطي ديفينيسيون. فالبروبليماتيك غندير كومون سو فيتي لا كرياسيون مونيتير. هذا هو البروبليماتيك ديالي، كيفاش تكون هذا الميكانيزم ديال لا كرياسيون مونيتير. في لو بلان غندير دو بارتي، لو بلان غندير دو بارتي، غندير اون بارتي على لا كرياسيون مونيتير شي لا بنك سنترال، اي لا دوزيام بارتي غندير لا كرياسيون مونيتير شي لي بنك كوميرسيال. دونك هكا غادي يكون لو بلان. دابا الديفلوبمون، في الديفلوبمون عندي réponse à la problématique initiale comment se fait-il la création monétaire. هنايا première partie قلنا عندنا la création monétaire de la banque centrale. نتكلم على la création monétaire de la banque centrale. هذيك la création par le trésor, par l'extérieur et par l'économie. هذوك ثلاثه نهضر عليهم اللي كيتسموا لا monétisation de créance، نتكلم عليهم نفسرهم مزيان. في الدوزيام بارتي غنتكلم على لا كرياسيون مونيتير دي بنك، يعني ملي كيعطوا لي بنك لي كريدي راه كيديروا لا كرياسيون مونيتير، ونحاول نتكلم على لو ملتيبليكاتور دو كريدي وما نديرش لي كالكول، المهم نتكلم وصافي. في لا كونكليزيون نحاول نتكلم على لي ليميت دو لا كرياسيون مونيتير. لي ليميت شنو هما لي ليميت؟ راه ديجا هضرت لكم عليهم، بحال ريزيرف اوبليغاتوار، بحال هذاك الكونترول ديال لا بنك سنترال اكسيتيرا، نتكلموهم في لي كونكليزيون. بحال لي موديل ديال البي او اس بروبليم ايكونوميك سوسيال اللي كتعطيهم ديسيرتاسيون، تيقول لك مثلا الاستاذ كتب لي على الشوماج وعلى لا كريز ولا على لانفلاسيون، هادو دي سيجي ساهلين. في لانتروداكسيون حاولوا تشرحوا لي، مثلا قال لكم الشوماج تفسروا لي شنو هو الشوماج، ديفينيسيون ديال الشوماج. قال لكم لانفلاسيون ديفينيسيون ديال لانفلاسيون، لا كريز ديفينيسيون ديال لا كريز. في المقدمه ايضا عاد تكتبوا لي البروبليماتيك ديالكم. البروبليماتيك مثلا قال لكم الشوماج عاد تكلموا على باغ اكزومبل على لي كوز دو الشوماج، على لي فورم دو الشوماج، على لي كونسيكونس دو الشوماج. مثلا هاد الثلاثه هادو عاد جو في لو بلان، عاد تقول لي مثلا 3 بارتي. في الديفلوبمون تهضروا لي مثلا بارتي 1 على
les causes de chômage, si on met l'espèce du chômage. Partie 2, les formes de chômage. Partie 3, les partie 3 تكلموا على les conséquences, les résultats de chômage. En conclusion, ديروا داكشي اللي بغيتو، تقدروا تكتبوا شي كيسيون اوفير، شي سانتيز اكسيتيرا. نتمنى انكم فهمتوا هاد الاكسبليكاسيون هادو، وسمحوا لي حيت طولت عليكم. واللي عنده شي تساؤل يتفضل انه يصيفط ليا، وان شاء الله غادي نجاوبه باذن الله تعالى.